فبراير 2020 بوحسين تقع في المنطقة الشمالية الغربية لمدينة سوسة في تونس، وهي إحدى المناطق الستة التابعة لمعتمدية سوسة جوهرة على غرار وادي بليبان، سلول، حوشاد، الهادي شاكر، محمد القروي. عدد الأسكان تجاوز عدد سكانها 5105 نسمة حسب التعداد السكاني لسنة 2014. أهم المناطق من أشهر المناطق والمعالم التاريخية التابعة لبوحسين: دوميس، الراعي الصالح أو الطيب. لم تحيد دوميس سوسة بالترويج السياحي والثقافي والتعليمي اللازم في العقود الأخيرة، ولم يتخذ هذا المعلم التاريخي القيم المكانة التي يجب أن يكون عليها كمنتوج حضاري متميز على المستوى الدولي والإفريقي. فقد ظل الموقع رهين سياسات التجاهل، بل أن الجزر الوحيد الذي فتح للعموم من دوميس الراعي الطيب منذ بداية القرن الماضي تم إغلاق سنة 2014. متحف دار عم الطيب للفن المعاصر صورة جنبيت الملعب الأولمبي بسوسة، رغم إنها يوجد بمنطقة بوحسين تلا إنها معروفة بالملعب الأولمبي بسوسة. بدأت أشغال توسيع الملعب يوم 25 مارس 2019 وعلى امتداد 27 شهرا بكلفة تجاوزت 32 مليون دينار. القلعة الأولمبية والمقطات بسوسة. أحدثت القلعة الأولمبية سنة 1987 وتبلغ طاقة استيعابها 3000 متفرج. تحتضن القلعة عدة أنشطة مختلفة، منها الرياضات الجماعية على غرار كرة السلة، كرة اليد والكرة الطائرة، وأخرى فردية مثل الجيد والمصارعة. مقر النجم الرياضي الساحلي: كوشة البيليكا. الحجرة المقلوبة رغم الأساطير المتعددة إنها مكان أثري روماني، يعتقد الكثير من الباحثين إنها كان حماما أو مسرحا بسبب طبيعة وتركيبة الحجرتين اللتان كانتا تمثلان قببتان لحمام بداخله، والذي قد بني بالحجر الخفيف مع وجود أثار لأدراج بالقرب منه. وقد قيل أيضا إنها قد تم استغلاله من طرف القديسين البيض وجعله أول كنيسة في سوسة سنة 1881 متر. أشجار الغزالية عددها 11 شجرة، وتقع في حي الغزالي طريق سوق الحاد، حيث تعود هذه الأشجار إلى ما بين سنوات 1881 و 1956. اكتشفت تحتها منذ سنوات قليلة مقبرة رومانية كاملة. أشجار الغزالي المراجع: 2-0-2-0-2-0-2-0-1 4-2-0-2-2-8-1-2-9 8-9-8-8-8-9-8-3-8-3-9-8-3-8-3-8-3
ثمانية ثلاثة ثمانية واحد ثمانية سبعة ثمانية واحد ثمانية ثلاثة ثمانية واحد ثمانية سبعة ثمانية تسعة ثمانية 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 سبعة تسعة ثمانية أربعة تسعة ثمانية خمسة تسعة ثمانية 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 تسعة ثمانية تسعة تسعة ثمانية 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 واحد ثمانية تسعة ثمانية أربعة ثمانية تسعة ثمانية سبعة تسعة ثمانية أربعة ثمانية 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 تسعة ثمانية تسعة ثمانية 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 سبعة تسعة ثمانية خمسة تسعة ثمانية ثمانية ثلاثة ثمانية ثلاثة تسعة ثمانية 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 ثلاثة ثمانية تسعة ثمانية ثمانية سبعة ثمانية واحد ثمانية سبعة تسعة ثمانية أربعة ثمانية سبعة تسعة ثمانية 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 تسعة ثمانية ثمانية تسعة ثمانية أربعة ثمانية خمسة تسعة ثمانية أربعة تسعة ثمانية تسعة تسعة ثمانية خمسة ثمانية ثمانية تسعة ثمانية واحد ثمانية ثمانية سبعة ثمانية خمسة ثمانية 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 واحد ثمانية سبعة ثمانية ستة ثمانية ثمانية تسعة ثمانية ثمانية تسعة ثمانية سبعة تسعة ثمانية أربعة ثمانية خمسة تسعة ثمانية ستة ثمانية ثلاثة ثمانية سبعة تسعة ثمانية ستة مراجعة 242,1601 واحد خمسة ثمانية واحد واحد ستة سبعة ستة اثنان ستة صفر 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 ثمانية ثمانية تسعة ثمانية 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 ثلاثة تسعة ثمانية تسعة ثمانية ستة ثمانية تسعة صفر واحد صفر ثلاثة خمسة ثمانية اثنان واحد ثلاثة واحد ستة واحد صفر ستة اثنان واحد خمسة سبعة تسعة خمسة خمسة سبعة اثنان واحد ستة ثلاثة واحد 21